عايشة ولا ماتت؟ أغرب جنازة لسيدة بالغربية تحركت أثناء الصلاة عليها. وقع أثارت ضجة كبيرة على صفحات السوشيال ميديا، وتصدرت محركات البحث بالساعات الماضية القليلة عن ست توفيت وكانوا بيصلوا عليها، وكل المصلين أثناء الصلاة عليها بدأوا يقولوا الجثمان بتاعها بيتحرك في المسجد. الست دي عايشة ولا ميتة؟ هل ممكن يكونوا الأطباء اللي كشفوا عليها كان عندها غيبوبة سكر أو حاجة زي كده وهم قالوا إنها ماتت؟ طب إزاي الناس شافتها وهي بتتحرك في الكفن أو بالنعش بتاعها؟ كل التفاصيل هنشوفها، تابعونا بس من فضلكم لايك للفيديو فضلا وليس أمرا، ولو مش مشتركين بقناتي بيكون شرف لينا تواجد حضراتكم الكريم بقناتنا المتواضعة. وقعة غريبة شهدتها محافظة الغربية أثناء تشييع جنازة لسيدة لقيت ربها، حيث أنه أثناء صلاة الجنازة عليها بالمسجد لاحظ بعض المصلين عليها تحرك الجثمان، مما أثار الرعب في نفوس المشيعين، مما دفع أهل المتوفاة الكشف عن وجهها للتأكد من وفاتها أم لا، وذهبوا بها إلى المستشفى مرة أخرى لتوقيع الكشف عليها للتأكد من وفاتها، لأن كم واحد من اللي كانوا بيصلوا عليها ناس من العقلاء، الناس اللي هم عندهم ثبات انفعالي، لاحظوا إن الجثمان بيتحرك بالمسجد. بتدور أحداث الواقعة الغريبة بمركز ومدينة بسيون بمحافظة الغربية، حيث سادت حالة من الصدمة والاستغراب حال تحرك جثمان سيدة أثناء تشييعها إلى مثواها الأخير، بعدما لاحظ أحد المشيعين أثناء صلاة الجنازة تحرك الجثمان داخل النعش، الأمر اللي دفع أسرة السيدة لكشف الكفن عنها لمعرفة إذا ما كانت على قيد الحياة من عدمه. أكدت التقارير الطبية لمستشفى بسيون المركزي بمحافظة الغربية استقبل سيدة جثمان هامد، بالكشف عليها تبين أن الوفاة طبيعية نتيجة الإصابة بأزمة قلبية وهبوط حاد بالدورة الدموية، لكن أفاد شهود عيان أن جثمان السيدة المتوفاة قد نقلت من منزلها محل الإقامة استعدادا للإجراءات القانونية اللازمة واستخراج تصريح الدفن، حيث انتقل مفتش الصحة إلى منزل المتوفاة، وبتوقيع الكشف الطبي عليها تبين أن الوفاة طبيعية نتيجة أزمة قلبية وهبوط حاد في الدورة الدموية. كما تابع شهود عيان من المشيعين أنه عقب استخراج تصريح الدفن توجه أهلها للمسجد لأداء الصلاة عليها، وأثناء الصلاة داخل المسجد لاحظ أحد المشيعين تحرك الجثمان داخل النعش، الأمر اللي دفع أسرة المتوفاة الكشف عن المتوفاة في الجنازة لكشف الكفن بالفعل عن وجهها والتوجه به إلى مستشفى بسيون مرة أخرى، لكن الأغرب أن الأطباء أكدوا وفاتها. البعض بدأ يؤكد أن ممكن المروحة اللي شغالة بالمسجد هي اللي كانت بتحرك الجثمان، خاصة أن المروحة كانت فوق الجثمان بالظبط، فهي اللي كانت بتحرك الجثمان أو بتحرك الكفن أو حاجة زي كده. التبس الأمر عند بعض المشيعين، مما أثاروا حالة من البلبلة إن الست ممكن تكون عايشة وممكن تكون غيبوبة سكر أو حاجة زي كده، لكن الأطباء أكدوا إن الست متوفية. الأمر ده تصدر محركات البحث بالساعات الماضية القليلة، الناس كلها بدأت تتكلم عن الست اللي بيصلوا عليها وبتتحرك في المسجد. الست اللي بيصلوا عليها في المسجد والناس شافت الجثمان بتاعها بيتحرك أو النعش بيتحرك، فالموضوع أثار ضجة على صفحات السوشيال ميديا وتصدر الترند بالساعات الماضية. ربنا يرحمها ويغفر ليها ويسكنها فسيح جناته. وعلى فكرة الموضوع فعلا مش غريب، لأن في بعض من الناس اللي بتكون اتوفت واللي الطبيب يقول أو بعض حد بيكشف عليها من مفتش الصحة أو من من أهل البلد ويقولوا إن هي ماتت، وبالفعل ممكن بتكون غيبوبة سكر، الموضوع مش غريب، ساعات بتحصل في بعض الحالات.
ربنا يرحمها ويغفر ليها. ده التقرير اللي تم نشره بالساعات الماضية عن الخبر. تحياتي، بحبكم جدا في الله.